السلام عليكم اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف الف خير. نبغي نرحب بكم في لاشين ديالي اللي المحتوى ديالها غادي يكون على لاغرواليمونتير بصفه عامه. هاد لا فيليير هادي شنو كيتقرا فيها لي موديول ديالها؟ لا جيني اليمونتير، لا ميكروبيولوجي، بيوشيمي وبزاف ديال لي موديول اخرين. وايضا غادي نديرو كيفاش كتم صناعه المواد الغذائيه في المصانع وشنو هي ظروف التصنيع. واول حاجه غادي نبداو بها هي اننا نتفقوا على واحد الحاجه، واحد المساله ديال انه اللي عنده شي سؤال او لا تساؤل يسولني في التعليقات لتحت بدون خجل، وحتى اللي عنده شي اضافه او لا معلومه زايده يكتبها لينا باش تعم الفائده وكلنا نستافدوا من بعضياتنا. وهذه كاول حلقه غادي نختاريت ان ندوي على واحد الموضوع ديال الميكروبيولوجي. نبداو بها هي الاولى. شنو كتعني لا ميكروبيولوجي؟ شنو الدور ديالها في مجال الصناعات الغذائيه؟ لاش كتصلاح؟ و بزاف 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 ديال الاسئله غادي نطرحوهم مع بعضياتنا وغادي نجاوبوا عليهم مع بعضياتنا ان شاء الله في هذه السلسله. دونك اول حاجه غادي نتعرفوا عليها هي شنو هي لا ميكروبيولوجي. يعني كمعنى او نقولوا كتعريف كمفرد. لا ميكروبيولوجي سي لا سيونس كي étudie لا في دي ميكرو اورغانيزم، يعني هي العلم اللي كيهتم بدراسه حياه الكائنات الحيه الدقيقه وكيفاش كتعيش وفين وكاع هادشي. لا ميكرو اورغانيزم شنو هو داك الكائن الحي الصغيور اللي ما نقدروش نشوفوه بعيننا، يعني بالعين المجرده، ولكن كيخصنا واحد الميكروسكوب باش نديرو عليه طليله. وحتى هو واش كياكل؟ يعني كياكل بحالنا، كيشرب، كيتكاثر، كيخلي مخلفات يعني فضلات، وفي الاخير حتى هو كيموت. ولكن فين نقدروا نلقاوه؟ نقدروا نلقاوه في التراب، في الماء، في الاسطح، في الجسم ديالنا الداخل وبرا الجسم ديالنا، في الهواء، في الشجر، يعني كاين في كل شيء وفين ما مشينا. Donc on dit en français que le micro-organisme est un être vivant de petite taille invisible à l'œil nu. On a besoin d'un microscope pour l'observer et les micro-organismes existent partout. L'air, le sol, les plantes, les machines, etc. Et ce sont des êtres vivants. Ils nourrissent, ils boivent, ils meurent, ils se divisent et adorent bien sûr. دابا ملي عرفنا شنو هو هاد الميكرو اورغانيزم خاصنا نقسموه، يعني غادي نشوفوا الانواع ديالو. لي ميكرو اورغانيزم جوج ديال الانواع اللي مهمين كبار بزاف، يعني جوج ديال العائلات كبار. كاينين لي ميكرو اورغانيزم اوتيل وكاينين لي ميكرو اورغانيزم نون اوتيل. اوتيل هاد الاوتيل هما اللي كنستعملوهم كيف غنقولوا لي ميكرو اورغانيزم اوتيل servent à la transformation du produit alimentaire pour fabriquer des nouveaux produits. Par exemple, le pain, le fromage, la bière, السمن. دونك كنستعملوهم باش نديرو تحويل مواد بدائيه، مواد غذائيه بدائيه لمواد غذائيه اخيره، اولا نقولوا من لا ماتير بروميير حتى لو برودوي فيني، يعني من الماتير بروميير حتى المنتوج النهائي اللي هو صالح للكونسوماسيون بيان سور. بحال مثلا بغينا نصايبوا لو فروماج، غادي نحتاجوا لي ميكرو اورغانيزم اوتيل باش نصايبوا الفرomاج من الحليب. كنديروا الحليب وغنزيدوا عليه هادوك لي ميكرو اورغانيزم وغنخليوه واحد الوقت، ومن بعد غادي نصايبوا به ان فرomاج. ولا غنصايبوا به واحد السمن، اولا غادي نصايبوا مثلا لا بيغ بحال الشعير. كنخليو الشعير كنزيدوا عليه لي ميكرو اورغانيزم كيخمر، ومن بعد كنكملوا لو بروسيسوس باش نخرجوا لا بيغ. وهذا هو فاش كنحتاجوا هاد لي ميكرو اورغانيزم اوتيل. اما لي نون اوتيل فهما عاود كنقسموهم على جوج. نون اوتيل يعني غير مستعمله وغير نافعه بالنسبه للبنادم. لي ميكرو اورغانيزم باثوجين كي كوز دي مالادي جوسكا لا مور. هاد الباثوجين خطيرين بزاف، يعني كيقدروا يمرضوك الا كليتيهم اولا دازوا ليك في الماكله ديالك، يقدروا يمرضوك ويقدروا حتى توصل انه يقتلوك. يعني كيسببوا مرض ويقدر يطول داك المرض حتى يقتلوك. من اسماء ديال هاد الميكرو اورغانيزم كاينه ليستيريا، كاينه الكوليرا، لا شيرشيا كولي واللائحه طويله.
اما لي ميكرو اورغانيزم نويزيبل فهم ما كيضروناش ولكن كيضروا لينا لا كاليتي، يعني توش لا كاليتي مارشاند ديال لو برودوي. يعني هاد لي ميكرو اورغانيزم كوز دي زالتيراسيون du produit alimentaire ou là qui durent une modification du goût, la l'odeur, la couleur, texture et l'aspect. يعني كي موديفيو لينا كيخسروا لينا هذاك الريحه ولا الكتل، كيخسروا لينا هذاك المذاق، كيخسروا لنا لا كاليتي ديال لو برودوي. دابا ملي عرفنا هاد الانواع هادو غادي ندوزو باش نشوفوا لا سيلول ديالهم، يعني واش هما عندهم خلايا ولا ما عندهمش، وغادي نزيدو نقسموا او العائلات ديال لي ميكرو اورغانيزم مره اخرى. غادي نقسموهم على جوج هاد المره. كاين عندنا لي ميكرو اورغانيزم سيلولير وعندنا لي ميكرو اورغانيزم نون سيلولير. نون سيلولير ساهله، هما لي فيروس. فيما شفتي ان فيروس ولا سمعتي ان فيروس عرف بانه ما عندوش الخليه نهائيا. وغادي ندوزو للسيلولير. السيلولير غادي نعاود نقسموه على جوج، كاينه سيلول اوكاريوت وكاينه سيلول بروكاريوت. شنو هما هاد الاوكاريوت والبروكاريوت وباش غادي نعرفوا ولا نميزوا بين كل وحده فيهم؟ كيف قلنا شنو هو لوكاريوت والبروكاريوت؟ لوكاريوت هما لي زالغ ولي شامبينيون، والبروكاريوت هما بوحدهم لي بكتيري اللي عندهم ان سيلول بروكاريوت. ولكن شنو الفرق؟ البروكاريوت سيدي كيقول لك بانها ما عندهاش نواه، الخليه ديالها ما عندهاش نواه اللي كتحمي لادين واللي كديرو في وسط منها وكتحميه باش ما يتضررش، باش كتحافظ على هذاك لادين ديالها. الا مشى لاي خليه لادين راه مشى ليها كلشي غادي تموت. دونك البروكاريوت سي ان فو نوايو، يعني الخليه ما فيهاش نواه حاصره للماده النوويه، ولكن هذا المركب كيعوم في وسط السيتوبلازم بدون نواه اللي تحميه. ولكن لوكاريوت العكس، فيها ان فغي نوايو. الخليه لوكاريوت يعني لا سيلول اوكاريوت ان نوايو اللي كيحتوي على المركب النووي. سي كوم ان انفلوب بور لادين بور لا بروتيجي. يعني اللي نعقلوا عليه دابا ويبقى لاصق لينا في الدماغ ديالنا هو لوكاريوت فغي نوايو، البروكاريوت فو نوايو. وهادو امثله على البروكاريوت ولوكاريوت كيفاش دايرين في الشكل ديالهم. دابا غادي ندوزو باش نشوفو لي ميكرو اورغانيزم اوكاريوت في لا ستركتور ديالهم. شنو هي ستركتور بعدا؟ هي الخليه كيفاش دايره من الداخل. غادي نديرو بحال شي مقطع طولي ولا مقطع عرضي كيف كنقولوا في السيونس، وغادي نشوفوا شنو هما هادوك المكونات ديالها، ولكن فقط في رسم تخطيطي. يعني هاد الخليه ستركتور ديالها شنو فيها؟ يكون فيها اون ممبران سيتوبلازميك، غادي يكون فيها واحد لاباري دو غولجي، غادي يكون الريبوزوم، غادي يكون الميتوكوندري، وبزاف بزاف بزاف ديال لي زوترو يعني وظائف اولا كيف نسميوهم حنا، نسميوهم عناصر. دونك هنايا غادي نشوفوا هاد لا ستركتور هادي كتبين واحد الخليه وكتبين شنو فيها في الداخل ديالها، مناش كتكون وكاع داكشي اللي فيها لداخل. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا بهاد الحلقه هذه، وتكونوا استمتعتوا فعلا بهذا الشيء اللي شفتوه معايا اليوم. وما نساوش ان لا ميكروبيولوجي واحد البحر واسع على عكس دوك الكائنات الدقيقه الصغيره اللي ما كنقدروش نشوفوهم. دابا نخليكم في راحه الله، وغادي نقول لكم بسلام عليكم ونتشوفوا مره اخرى في الفيديو الجاي. باي باي.